السلام عليكم. وليدي راح يدير العملية وقالوا له ديرها ب2.5 ملايين. انت وجهك باين وجه الخير. والله يا اخي خليني خدام. ايه معليش، دوك انتم شو انت تخدم بال parking؟ انا؟ اه. انا خدام عند واحد. عاود دخلوا الدراهم نتوما بزاف. عطيني واش يكتب ربي وخلي ربي. الله يحفظك اخويا، راح يدير العمل. اوجع عندي نعطيك ولا غنعطيك. اخويا تعيش. والله غادي نزبوا لي اكثر منك. انا لا تغديت ما نتعشاش. وليدي راح يدير العمليه. والله يا اخي ما عندي، والله كنت عندي نعطيك. صدقه خوتي، صدقه، الله يحفظك، صدقه صدقه، الله يسترك. ما يا خويا. عنديش. اعطيني بنتك اخويا تعيش. ايه يا شيخ ما عندناش من نعطيك. الله يسترك اخويا، تعيش تعيش تعيش، ربي يسترك ربي يسترك، اعطيني ولو 50,000 الله يحفظك. ايه والله ما نسامش. او تا رحنا. راك هنايا مصباح نستنى فيك، شنو كدير هنايا؟ شفت معاه. ماشي قلت لك جيبي من الجامع وجبتيها اليوم. روح معايا خويا، خاطيني. كاين مليون. هذا ما كان. مليون. قاعد تدور هنايا. دوك يدير العصر. ساعة ونلقاك لهيك من الجامع. مدام. الله يسترك، ربي يحفظك. الله يديها. الله يحفظك اخويا، الله يسترك، تعيش، اعطيني واش كتب ربي، الله يحفظك. ايه واش نعطيك؟ الله يحفظك الله يحفظك، تعيش، اعطيني واش كتب ربي اخويا، الله يسترك اخويا والله. ايه ما تعيش. ايه كيف تلعب باكيوات وتقول لي لا ايوا. خويا الله يحفظك، الله يسترك، تعيش، اعطيني ولو 40,000 تعيش. ايه الواحد دير خلينا نخدموا. اخويا تعيش، اخويا تعيش، ربي تعيش، الله. ايه الواحد دير. اخويا تعيش، اعطيني واش يا سيدي أوه. الله يسترك اخويا، الله يسترك، جايينكم الضيافه هنايا. ايه الواحد دير. الله يسترك اخويا. ايه. واش كتب ربي اخويا، تعيش اخويا، بالعقل بالعقل. يا روح. الله يسترك. روح اعطيني، روح روح. اعطيني اعطيني 40,000 برك، 40,000 اخويا، انت وليد فاميليا، ربي يحفظك ربي يسترك، اعطيني اعطيني واش يكتب ربي. اعطيني واش كتب ربي. اخويا تقلق فيا، روح اعطيني. ما عنديش اخويا، ما عنديش تاع العمليه، الله يحفظك الله يحفظك. بها انا راس. قلقتني على بالك. علاه؟ ما تقلقش ما تقلقش، ما تعطيني والو. اي ما تا عبد الله شنو؟ ما تعطينيش، نديهم فرصي، ندي هاك شايف الكاميرا المخفيه. هاي وجوز معنا في رمضان. هاي هاك حسين جيجي. الله غير قلقت. ها واش بيك؟ دوك كل واحد وين. دوك كاين اللي يلزق فيك وانا ماشيش اللي يلزق فيا. وهو هات لي هات لي هات لي. صحة فطوركم الشعب الجزائري، وصحة رمضانكم، وتصوموا كل عام وانتم بخير ان شاء الله، وما تزعفوش علينا. رانا.